السلام عليكم اعزائي التلاميذ. اذا غادي نستمروا ان شاء الله في المراجعه ديالنا، واليوم ان شاء الله غادي نحاولوا نديروا المكامله بالاجزاء. اذا غادي توكلوا على الله، اذا نلاحظوا اذا كانت عندنا واحد اف و جي دالتين قابلتين للاشتقاق على اي. اذا فهمتوا هذه الجمله اش كتعني؟ اذا كانت اف و جي جوج ديال الدوال قابله للاشتقاق على اي. اذا قابله للاشتقاق على اي، هاد قابله للاشتقاق على اي يعني يمكن حساب اف بريم ديال اكس الداله المشتقه، وممكن نحسبوا عاود جي بريم ديال اكس الداله المشتقه لكل اكس من اي. وعندنا هاد الخاصيه هذه معروفه، مهما يكون اكس كينتمي لاي اف في جي بريم ديال اكس تساوي، يعني الاشتقاق ديال الجذر يساوي اف بريم ديال اكس في جي دي اكس زائد اف ل اكس في جي بريم ديال اكس. مفهوم؟ اذا هذه قاعده باش كنحسبوا الداله المشتقه ديال جداء دالتين كيكونوا قابلين للاشتقاق على اي. من هنا غادي نحاولوا نجبدوا هذا العدد هذا اف بريم في جي دي اكس ولا اف في جي بريم دي اكس بحال بحال، يعني وحده داله مشتقه وحده داله اصليه. من هنا غادي نلقاو بان اف بريم ديال اكس في جي دي اكس تساوي، اذا هي اف في جي بريم ديال اكس ناقص اف ل اكس في جي بريم ديال اكس. واضحه ياك؟ دونك هذا العدد هذا اف بريم في جي دي اكس هو هذا العدد هذا ناقص هذا العدد اللي عندنا. اذا هذه الداله هذه كتساوي هذه الداله هذه. اذا التكامل من حقي نكتب التكامل من ا ل بي ديال اف بريم ديال اكس في جي دي اكس دي اكس، المتغير هو اكس، كيساوي تكامل من ا ل بي ديال اف في جي بريم ديال اكس ناقص تكامل من ا ل بي ديال اف ل اكس في جي بريم ديال اكس دي اكس. واضحه ياك؟ دونك هاد الدوال بجوج متساويين، اذا التكامل ديالهم من ا ل بي غادي يكون متساوي. وهنا طبقت الخطانيه ديال التكامل، هو التكامل من ا ل بي ديال اف جي بريم ناقص التكامل من ا ل بي ديال اف جي بريم دي اكس. مزيان، قلنا باش كنحسبوا التكامل يساوي هاد اف جي بريم شنو هي الداله الاصليه ديالها. اذا لاحظوا، شوف عندي اف وعندي اف بريم. اف بريم شنو كتسمى؟ داله مشتقه د اف، و اف شنو كتسمى؟ داله اصليه ديال اف بريم. اذا شنو هي الداله الاصليه ديال اف جي بريم؟ هي اف في جي ديال اكس بين ا و بي ناقص تكامل من ا ل بي ديال اف ل اكس في جي بريم ديال اكس. اذا هاد العلاقه يعني التكامل من ا ل بي ديال اف بريم ديال اكس في جي دي اكس دي اكس كيساوي اف جي دي اكس بين ا و بي ناقص التكامل من ا ل بي ديال اف ل اكس جي بريم ديال اكس. هاد العلاقه هذه هي اللي كنسميو المكامله بالاجزاء. علاش كنحتاجو هاد المكامله بالاجزاء؟ اذا كيعطيونا نحسبوا واحد التكامل ديال واحد الداله مثلا ما كنعرفوش الداله الاصليه ديالها، اذا داك الداله كتكون مكتوبه على شكل جداء دالتين، وحده كتمثل داله مشتقه وحده كتمثل داله اصليه. صافي، دونك غير يقولوا لنا استعمال المكامله بالاجزاء، يعني داك الداله مثلا عطاونا باستعمال المكامله بالاجزاء وحسب التكامل من ا ل بي ديال اف ل اكس دي اكس. دونك هاد اف هادي راه هي عباره عن جداء دالتين، كاينين جوج دوال، كاينه اي بريم دي اكس وكاينه في دي اكس، يعني وحده شنو كتمثل؟ كتمثل داله اصليه والاخرى كتمثل داله مشتقه. هذا هو الهدف من هذه المكامله بالاجزاء، يعني وحده كتكون داله مشتقه وحده داله اصليه. اذا غادي ندير معكم واحد 3 الامثله بساط باش تفهموا شنو كنستعمل. مثلا المثال الاول غادي نحسبوا التكامل مثلا من واحد ل او مثلا ديال اكس زائد واحد ln دي اكس دي اكس. اذا بغينا نحسبوا هذا التكامل هذا،
إذا لاحظوا هاد الدالة هادي عبارة عن جداء إكس زائد واحد ألين د إكس. إذا وحدة فيهم كتمثل دالة أصلية وحدة كتمثل دالة مشتقة. واحد الطريقة بسيطة، إذا غادي تعتمدوا على هاد الكلمة هادي أل باس هاد الدوال ما عندكمش نتوما بالنسبة للناس ديال العلوم التجريبية، هما أرك طونجونت أرك كوسينيس أرك سينيس ما محتاجوش. ال كترمز الألين صافي. بي بولينوم يعني حدودية. او يعني ليكسبونونسيال. و اس يعني سين سينيس ولا كوسينيس. دونك كيقول لي ملي كيتلاقاو هادو اللي كناخد اصليه هي اللي كتسبق في الترتيب. لاحظوا الين هي اللي كتسبق، موراها حدوديه، موراها ليكسبونونسيال، موراها الكوس ولا السين. غادي نمشي لهنايا. لاحظوا شوف عندي بغيت نحسب التكامل من واحد ل او د اكس زائد واحد الين د اكس. دونك عندي الين وعندي حدوديه، فرا اللي سبقات هنايا الين. اذا كندير نضع الي اكس تساوي الين د اكس. اذا اوتوماتيكمون في بريم د اكس هي اكس زائد واحد. مزيان. ملي كنجبد هادو اول حاجه كندير كنحسب اي بريم ديال اكس اللي هي اذا الاشتقاق ديال الين د اكس هو واحد على اكس، و في ديال اكس في لي اكس يعني الداله الاصليه ديال في. الداله الاصليه ديال اكس هي اكس اس 2 على جوج، والداله الاصليه ديال واحد هي اكس. اذا غادي نمشيو نحسبوا هذا التكامل ديالنا. اذا التكامل ديالنا من واحد ل او ديال اكس زائد واحد الين د اكس ديد اكس يساوي. اذا لاحظوا شوف هنايا عامه عندي 4 دوال، جوج كيمثلوا دوال اصليه وجوج كيمثلوا دوال مشتقه. اذا كيقولنا الاصليه في الاصليه، اذا هي الين د اكس في اكس زائد واحد بين واحد و او ناقص تكامل من واحد ل او. لاحظوا كنحيد هذوك اللي عندي في ذاك التكامل الاول. اذا كاينه الين د اكس هي وكاينه اكس زائد واحد، فرا اللي بقاو لنا بقات لنا اكس اس 2 على جوج زائد اكس في واحد على اكس دي اكس تساوي. اذا هنا كنعوضو ب او. اول حاجه غادي نعوض ب او. اذا غادي تعطينا شحال الين د او في او زائد واحد ناقص غادي نعوض بواحد الين د واحد في واحد زائد واحد ناقص. لاحظوا شوف اكس اس 2 زائد جوج زائد اكس الا ضربتها في واحد على اكس غادي يبقى لي التكامل من واحد ل او. اكس اس 2 على جوج في واحد على اكس غنختزل بواحد اكس تبقى اكس على جوج زائد و اكس في واحد على اكس يبقى لنا واحد هادشي دي اكس يساوي. اذا الين د او هو واحد، واحد في او زائد واحد تبقى لنا او زائد واحد. الين د واحد هو صفر، الين د واحد هو صفر، اذا هذا العدد صفر ناقص. عاود كنشوف هذا العدد هذا واش نقدر ندير له الداله الاصليه. الا ما عرفتش عاود ندير الداله الاصليه عاود غادي ندير مكامله بالاجزاء. شنو هي الداله الاصليه د اكس على جوج؟ اذا هي اكس اس 2 على 4 زائد الداله الاصليه ديال واحد هي اكس عاود بين واحد و او يساوي. غادي نكمل هنا الحساب. اذا او زائد واحد ناقص او اس 2 على 4 زائد او ناقص وغادي نعوض بواحد، واحد على 4 ناقص واحد. عرفتوا علاش درت هنا ناقص؟ حيت ناقص كنعوض بواحد تولي هنا ناقص وهنا ناقص. ونكمل الحساب ديالي او زائد واحد نرد البال الاشارات. اذا او اس 2 على 4 زائد او ناقص 5 على 4 ونكمل الحساب ديالنا هنايا راه بسيط. غادي نشوفوا المثال الثاني. مثلا قال نحسبوا تكامل من صفر لواحد ديال اكس اكسبونونسيال اكس ديد اكس. اذا لاحظوا اكس اكسبونونسيال اكس ما نقدرش نعرف الداله الاصليه مباشره، اذا غادي يقول لي باستعمال مكامله بالاجزاء. اذا لاحظوا شوف راه كاينين هنا جوج دوال، اذا كاينه اكس و اكسبونونسيال اكس. غادي نمشي لهاد الكلمه فين راه اللي سبقات. اذا عندي حدوديه وعندي ليكسبونونسيال، دونك اللي سبقات في الترتيب هي الحدوديه. اذا نضع اي د اكس تساوي اكس و في بريم د اكس
تساوي اكسبونونسيال اكس. من هنا غادي نحسب اي بريم. فوالا اي بريم ديال اكس تساوي الاشتقاق ديال اكس هو واحد، و في بريم ديال اكس كتساوي اكسبونونسيال اكس، يعني في د اكس تساوي اكسبونونسيال اكس. فوالا غادي نمشي لهاد التكامل، التكامل من صفر لواحد ديال اكس اكسبونونسيال اكس ديال اكس يساوي، إذا قلنا الأصلية مع الأصلية، الأصلية ديالنا هي اكس اكسبونونسيال اكس بين صفر وواحد ناقص تكامل بين صفر وواحد. كنحيد هادوك اللي عندي في التكامل، كاينة اكس وكاينة اكسبونونسيال اكس، إذا شنو غادي يبقى لنا؟ واحد في الاكسبونونسيال اكس هي اكسبونونسيال اكس ديال اكس تساوي، إذا غادي نعوض هنايا بواحد، واحد في او أس واحد ناقص صفر في او أس صفر ناقص شنو هي الدالة الأصلية ديال الاكسبونونسيال ديال اكس؟ هي اكسبونونسيال اكس بين صفر وواحد يساوي واحد في او أس واحد هي او، صفر في او أس صفر هي صفر ناقص، عاود غادي نعوض هنا اكس بواحد هي او أس واحد ناقص او أس صفر، إذا غادي تعطينا هي او ناقص او أس صفر هي واحد، دوك ناقص واحد مع ناقص واحد هي واحد، غتعطينا هنايا او ناقص او هي صفر، دونك غادي يبقى لنا شحال؟ هو واحد. إذا التكامل هو واحد. مثال آخر، مثلا قالوا لنا نحسبوا التكامل، مثلا من صفر لبي على جوج ديال اكس ولا جوج اكس مثلا سينوس اكس ديد اكس. إذا لاحظوا عاود شنو عندي هنايا؟ جوج دوال، كاينة جوج اكس سينوس اكس وكاينة كاينة جوج اكس وكاينة سينوس اكس. إذا غادي ندير عاود إيد اكس تساوي و في بريم د اكس تساوي، إذا عندي السين والحدودية، فين راه اللي تبقات هي الحدودية، إذا هي جوج اكس. من هنا غادي نحسب اي بريم د اكس، شحال هي؟ هي جوج، و في بريم ديال اكس هي سينوس اكس، إذا في د اكس شنو هي الدالة اللي كندير لها الشقاق وكنلقى سينوس؟ دونك هي ناقص كوس اكس. صافي. غادي نرجع لهاد التكامل، التكامل من صفر بي على جوج ديال جوج اكس سينوس اكس ديد اكس يساوي الأصلية في الأصلية، إذا عندي في وفي إي ناقص كوسينوس اكس في جوج اكس بين صفر و بي على جوج ناقص تكامل بين صفر و بي على جوج ديال جوج في ناقص كوسينوس اكس دي اكس تساوي، إذا غادي نعوض كوسينوس بي على جوج هو صفر ناقص مع هاد الناقصة ترجع زائد كوسينوس صفر في جوج في صفر ناقص مع هاد الناقصة تخرج هي زائد جوج، نقدرو نخرجوها برا لأن عدد ما مرتبطش بإكس. عندنا كوسينوس إكس، شنو هي الدالة الأصلية ديال كوسينوس إكس؟ هي سينوس إكس بين صفر و بي على جوج، دونك هاد العدد غادي يعطينا صفر زائد جوج في سينوس بي على جوج، سينوس بي على جوج ناقص سينوس صفر. سينوس بي على جوج هو واحد، إذا سينوس بي على جوج هو واحد وسينوس صفر هو صفر، إذا غادي تبقى لنا هي هذاك التكامل كيساوي جوج. إذا هذه هي المكاملة بالأجزاء. في حالة ما، لأن الأغلبية التمارين ما غاديش تحقق هاد ار بي اس هادي، دونك نتوما بالنسبة ان شاء الله المراجعة غالبا غادي يكون هادشي هذا الاري الاكسبونسيال الحدودية. في حالة إلا ما تحققش راه كتكون معروفة داك اي و في بريم، يعني ملي كديرهم راه اي اللي غتختار و في هما اللي غتقدر تحسب لهم الاشتقاق، و في تقدر تحدد لها الدالة الأصلية. إذا هاد المكاملة بالأجزاء راها بسيطة. نتمنى إن شاء الله تكونوا استفدتوا في هذا الفيديو هذا، وإلى فيديو آخر إن شاء الله، ولكم مني جزيل الشكر وتحياتي لكم.